يا هلا ويا مسهلا فيكم، كيف حالكم؟ أتمنى الجميع بخير. اليوم قصتنا عن رشاش العتيبي اللي كان بيوم من الأيام يحمي الوطن، وكان جندي من جنود الوطن. كون عصابة من أبناء عمه وواحد من أخوانه. رشاش كان يعمل بالحرس الوطني، كان عسكري ويحمي الوطن، كان جندي سعودي. كان رشاش يداوم بالحرس الوطني. كانت حياة رشاش مستقرة، وكان ناجح بعمله بصورة كبيرة، وكان يتلقى ترقيات وياخذ مكافآت بعمله، لأن عمله كان جدا يتقن عمله، وزملائه يحبونه كثير. لكن بيوم من الأيام تشاجر رشاش مع رئيسه بالعمل، وتم فصله من عمله. عمل رشاش أثناء ما كان يداوم بالحرس الوطني، كان يلحقون المطلوبين ويمسكونهم ويمسكون المهربين. تعلم رشاش هذا العمل من دوامه العسكري. رشاش هو اسمه يعني رشاش بن سيف بن مبارك الشيباني البرقاوي العتيبي. انولد بسنة 1960 منطقة حلبان بالقويعية. كان أبوه رجل أمن من قبيلة شيبان من عتيبة. لما مات أبوه ترك رشاش وأخوانه اللي كانوا صغار بالعمر مع أمهم، وما ترك لهم أي ورث أو مال يعيشون منه. بهالأثناء رشاش عانى هو وأخوانه من الفقر والجوع، إلى أن كبر بالعمر واشتد عوده. لما كبر رشاش وصار يعني شاب، التحق بالحرس الوطني إلى أن تم فصله. لاحظ رشاش أثناء عمله انتشار تجار الحبوب والمخدرات، وكانوا ضباط الحرس الوطني يشرفون على المهربين. بهالأثناء رشاش قرر أنه يتعلم الطرق اللي تؤدي هذا العمل، يعني حب أنه يعرف شلون هذا العمل يقومون فيه، وكيف كيف يساعدون رجال الأمن تجار المخدرات. بدأ رشاش يتعاطى المخدرات من تجار المخدرات، ولما اكتشفوا أمره المسؤولين طردوه من الحرس الوطني، وبعدها انحكم عليه وتم فصله من عمله. بعد ما تم فصله بدأ رشاش العتيبي يكون عصابة مسؤولة عن السرقة، وكان عمره بذاك الوقت 25 سنة. نجح بتكوين هذه العصابة اللي تخصصت بالسطو على المواطنين بالمملكة العربية السعودية، وتخصصت بالسرقة. قال رشاش: أنا خسرت عملي اللي كنت أعمل فيه، وأعيل نفسي وأعيل أهلي وأخواني الصغار. من هنا بدأ بزعزعة الأمن وتخويف الناس. كان يسرق الناس وينهب أموالهم، وكون عصابة. هذه العصابة كانوا 5 أفراد من غير رشاش. كان من ضمنهم أخيه، والباقيين هم عيال عمامه. أسمائهم مهل وقحص وسلطان ومصلح وقعيد النفيعي. هذه أسماء العصابة اللي كانوا يشتغلون مع اللي كانوا تحت إيد رشاش. يعني رشاش كان هو المدير المسؤول عن هذه العصابة. بهالأثناء ركزوا على طريق الحجاز. كانوا يقطعون طريق المسافرين بالمنطقة الصحراوية جنوب غرب نجد، منطقة وادي الدواسر السليل تحديدا. كانوا يسرقون أمتعتهم أموالهم. وتطور معهم الأمر، صاروا يهجمون على الأتوبيسات. قبل كانوا يسمون سيارات النقل أتوبيس. كانوا يسرقون نوع السيارات اللي كان يفضله رشاش، إلى أن أصبح الطريق اللي كانوا يمرون فيه المسافرين مهجور.
كانوا الناس يخافون يمرون بهذاك الطريق إلا للضرورة القصوى. وما ننسى أن رشاش كان رجل أمن، يعني يقدر يتهرب من الحكومة، يقدر يفلت من الشرطة. كانوا الشرطة عندهم صعوبة بالقبض على رشاش. يعني رشاش كان رجل أمن، يعرف شلون رجال الأمن يفكرون، وكان يتفادى شكوكهم، وقدر أنه يهرب الوقت طويل. بهالأثناء الشرطة كانوا يبحثون عن رشاش بالليل وبالنهار، ما خلوا طريقة إلا وفعلوها، لكنهم ما قدروا يقبضون على هذه العصابة. كانوا يطاردونهم بالمناطق اللي يتوقعون أنهم مختبئين فيها، وكانت الشرطة تطاردهم بالسيارات، وبعدين تطور الأمر صاروا يدورون عليهم بالهليكوبتر. تم العثور على أحد أفراد العصابة وقبضوا عليه، وكان أحد أصدقاء رشاش، وكان اسمه قعيد النفيعي. قعيد النفيعي واحد من أفراد العصابة. لما عرف رشاش أن واحد من العصابة مسكته الشرطة، تكلم مع العصابة وقال لهم لازم نتفرق، لأن احتمال بأي لحظة الشرطة تقبض علينا جميعا. قرر أن يهرب من الشرطة ويتجه إلى مدينة يمنية، وقال أنا لازم أشتري ولاء هذه القبيلة بالفلوس. أخذ معه أفراد العصابة، لكن المخابرات السعودية دروا من القبائل اليمنية أن رشاش مختبئ عندهم. عرفوا المخابرات أن رشاش قاعد يعطي القبائل فلوس حتى يحمونه، لكن المخابرات دفعت ضعف المبلغ اللي دفعه رشاش للقبائل اليمنية، وتم القبض على رشاش. أفراد العصابة لما عرفوا أن تم القبض على رشاش هربوا، لكن بعد رشاش تم القبض على الأخوان الاثنين سلطان ومهل بمدينة ساجر. كانوا رايحين على مغسلة ملابس حتى يغسلون ملابسهم وينظفونها. تعرفوا عليهم العمال اللي كانوا موجودين بالمغسلة وأخبروا الشرطة. الشرطة كانت ناشرة أوصاف رشاش وعصابته، عرفوهم من خلال أوصافهم. باليوم التالي الشرطة تخفوا بزي العمال وحضروا كل شيء، وتم القبض على الأخوان الاثنين. ثاني يوم جو ياخذون ملابسهم من المغسلة، نزل مهل من السيارة وظل سلطان ينتظره بالسيارة. كان مع سلطان سلاح، وصار يطلق النار على العمال اللي كانوا موجودين بالمغسلة. بالأصل هم شرطة، كانوا لابسين لباس العمال، لكن الشرطة مسكوا أخوه مهل وحطوه بالمقدمة، يعني أي إطلاق نار راح يؤدي الوفاة أخوك. بالحالة وقف سلطان عن إطلاق النار حتى ما يتسبب أذى الأخيه. أما قحص الشيباني اختبأ بالصحراء، وبقت الشرطة الطاردة. كان يمشي بالصحراء ويطلع للأماكن العالية ويطلق النار من فوق بسلاح الكلاشينكوف اللي كان معه على الشرطة لما يكونون بالأسفل. يعني هو كان يطلع على الأماكن المرتفعة مثل الجبال، والشرطة كانوا بالأسفل يطلق النار عليهم. لما اشتد الخناق أطلق النار على نفسه بطلقة واحدة. أما مصلح كانت طريقة هروبه غريبة جدا جدا. قرر أنه ينتقم من أكبر السلطات، وكان مقرر براسه أنه لازم ينتقم من الملك فهد. دخل مصلح الديوان الملكي من باب الخروج، لأن باب الخروج ما يكون عليه حراسة. كان معه رشاش، اعترضوه رجال الأمن وتم القبض عليه قبل ما يطلق النار على الملك فهد. بعام 1989 بعد ما سلموا العصابة للقضاء السعودي، تم الحكم عليهم بالإعدام شنق بسبب الأذى اللي سببوه للمواطنين والرهبة والخوف والسرقات والسطو المسلح. اعدموهم، اصلبوهم حوالي 3 أيام بمدينة الرياض، وحتى يكونون عبرة لأي إنسان يهدد أمن المواطنين.
وحتى يخاف أي واحد يكرر هذا الموقف مرة ثانية. جميع الأعمال اللي سواها رشاش هي جمع العصابة والسطو المسلح والسرقة ونهب الأموال، كلها كانت بسبب الفقر اللي عاشه رشاش وأخوانه لما كانوا صغار، لما توفى أبوهم وتركهم بالفقر. كان رشاش خايف إنه يرجع المرحلة الفقر مرة ثانية. كان عنده حب إنه يجمع أموال كثيرة ويعيش بثراء وغنى هو وأخوانه وعائلته، مع العلم أن رشاش وأخوه كانوا متعلمين، كانوا يحبون الشعر كثير. ومن ضمن أشعار رشاش بقول لكم بيتين شعر: راكب اللي يوم سواقه يتله يختشي لا يضربن التايراتي، راكب اللي وانسرى بالليل ظلي يبعد المنحاش ويخيط فتوقه، فوقه اللي لا يصوم ولا يصلي جمس شكمانين والكافر يسوقه. ألقى رشاش هذه القصيدة لدرجة حبه لسيارة الجمس اللي كان يعشقها ومن نوع البهبهاني. كانت هذه قصة رشاش، إلا أن تم عمل مسلسل القصة رشاش كاملة وتم عرضها على قناة الMBC، إلا أن أهله عارضوا عرض هذا المسلسل وتم إيقافه، وقالوا أن في أحداث كثيرة بهذا المسلسل ما هي حقيقية. قصة رشاش العتيبي بعض الروايات يقال أنه كان يسرق وينهب ويسطي ويقتل الناس، وفي روايات ثانية تقول لا، ما كان يقتل الناس، عمره ما قتل الناس، فقط يسطو وياخذ أموالهم وينهبها. الله يرحمه على كل حال ويغفر له جميع ذنوبه. لايك واشتراك، وأتمنى قصتي نالت إعجابكم. شكرا للمشاهدة.